حجر نيزكي، مدينة وادي زم، المغرب. نعم، هضاب الفوسفات بالضبط. ثقيل، كيشد فيه المغناطيس شوية وفيه الحديد. ضربناها بالعاشق، عاشق تجرحت. شو العاشق مسكين، العاشق تقبعت، ضربناه بالضبط. فين ضربناه؟ هنا ضربنا هنا باش نهرسوها ما تهرساتش. هنا الحديد تيبان نيزك. مريض يمشي عند مو، خلني راه مسالش. سير نوض نوض نوض، بقيت عليا هنا نحيد لمك الطوابق وحنا كنسجلو. عجيب عجيب. تتبرك. حجر نيزكي. يا بارك من الكحبة. جيزان جيزان جيزان.